السلام عليكم. بعد 36 ساعة خلصت لعبة The Last of Us الجزء الثاني، وبعد تجربة كاملة لازم أقول رأيي وبكل صراحة. أول ما بدأت اللعبة كان بمشهد جو وتومي ولقطات من الجزء السابق، وهنا شعرت بالحنين للجزء الأول وتملكني الحماس. كنت متحمس جدا لأني راح أعيش تجربة أخرى كما في الجزء السابق. الجرافيكس كان خرافي وتفاصيل العالم متقنة، وكل شيء يعطيك إحساس واقعي بشكل مجنون. حتى التحكم وتفاعل الشخصيات مع البيئة كان ممتاز. كنت أتوقع قصة مشوقة مثل الجزء الأول، قصة إنسانية عميقة، لكن اللي جاني شيء ثاني تماما. بثاني مشهد مع إيلي تجيني أول صدمة من أول ساعات اللعبة. بدأت أحس شيء غريب، طريقة تقديم الشخصيات والحوارات والقرارات اللي تاخذها الشخصيات ما حسيت إنها نابعة من منطق أو من حبكة ذكية. فيه توجه واضح، توجه غير أخلاقي تماما، ومحاولات فرض الأجندات على اللاعب من خلال القصة. في مشاهد فاضحة جدا تتنافى تماما مع ديننا الإسلامي وقيمنا، واللي يقهر أكثر إنهم يقدمونها على إنها جزء من القصة بدون أن يتركوا لك حرية الاختيار. وبصراحة هذا اسمه دس السم بالعسل. يحطون لك لحظات مؤثرة أو مؤلمة ويخلونك متعاطف مع الشخصيات، وبنفس الوقت يحشون القصة بأفكار منحرفة ومشاهد مقززة. أنا كلاعب عربي مسلم ما أقدر أقبل هذا النوع من المحتوى، يمر علي مرور الكرام. وهنا تجيك خيبة الأمل الحقيقية، مو في طريقة اللعب لكن في المحتوى الذي يحاولون يغرسونه داخل التجربة. لكن خلينا نكون صريحين أيضا، بعيدا عن القصة خليني أقول الصدق، اللعبة نفسها ممتازة. التسلل، القتال، التنقل والذكاء الاصطناعي كله تطور عن الجزء الأول. في لحظات توتر وفي مواجهات تجيب لك قشعريرة من قوتها، لكن مهما كان اللعب ممتع وما يغفر القصة الفاسدة ولا التوجه اللي خرب التجربة بالكامل. كنت أحب إيلي في الجزء الأول، لكن هنا تم تشويه شخصيتها تماما بشكل كبير، وتحسها شخصية ضائعة أخلاقيا ونفسيا، وتتصرف أحيانا بدون أي منطق. وبرضو الطريقة اللي قدموا فيها شخصية آبي كلها محاولة إجبارك تتعاطف مع الشخصية، تمشي على خط مخالف لكل شيء تعلقنا فيه في الجزء الأول. في مواقف كثير باللعبة صعبة وثقيلة، مثل طريقة موت شخصيات تعلقنا فيها بالجزء الأول، لكن أغلب الضغط النفسي مو عشان القصة مؤثرة، لكن عشانك تحس إنك مجبر تعيش تصرفات ما تمثلك غصب عنك، ولا تمثل أخلاقك، ولا حتى تمثل منطق البشر الطبيعي. بعيدا عن الجانب الأخلاقي، القصة فيها مشاكل كثيرة، قرارات غير منطقية من الشخصيات، بطء بالأحداث، أيضا مشاهد مطولة بدون فائدة، وبعض الفصول كان واضح إنها موجودة بس عشان يمددون وقت اللعب لا أكثر. ونجيك عن النهاية اللي خيبت ظني. توقعت لحظة عاطفية أو رسالة واضحة، لكن اللي حصل كان عبثي ومليء برسائل رمادية بدون أي مبدأ وبدون أي قيمة. طلعت من اللعبة وأنا حاسس إني ضيعت وقتي على قصة المفروض تخليني أفكر، مو تخليني أرفض اللي شفته. الخلاصة، اللعبة قوية من ناحية طريقة اللعب والجرافيك الخرافي، لكن القصة سيئة جدا، الحوارات زبالة عزكم الله، وتوجه اللعبة خطير جدا. اللعبة هذه ما أنصح فيها أبدا لأي شخص مسلم عنده قيم ومبادئ. الجزء الأول فيه رسالة، كان فيه عمق، أما الجزء الثاني مجرد محاولة لصدمك وتطبيعك مع أمور غير مقبولة. تقييمي لها 4/10، وأعطيها الأربعة فقط عشان أسلوب اللعب والرسومات. ملاحظة أخيرة، شيء أخير نسيت أذكره، 80% من المشاهد السينمائية كنت أتخطاها كاملة أو أقصها بالمونتاج. والله العظيم إني أستحي أي حد من أهلي أو حتى إنكم تشوفون هذه المناظر المقززة. ولو كنت تحب تشوف القصة وعندك فضول، في فيديوهات كثيرة في اليوتيوب يشرحون لك القصة أو ينزلون لك سلسلة تختيم تستمتع فيها مع قص وحذف جميع المشاهد المقززة والمحرمة. وخذها نصيحة مني، لا تشتري اللعبة أبدا حتى لو كانت في بلاش. اللعبة والله العظيم ما تستحق وقتك ولا مالك. وبالأخير، وش رأيكم أنتم؟ هل لعبتوها وهل وافقتوا على اللي صار، ولا حسيتوا بنفس الصدمة اللي حسيتها؟ شاركوني رأيكم في التعليقات، ولا تنسوا اللايك والاشتراك لو عجبك المقطع. وشكرا لدعمكم المستمر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.